خوتنا السلام عليكم، معكم محل السعر البسيط باتنا. جيناكم اليوم بعروض جديدة في مجموعة من الهواتف ومجموعة من les marques، ان شاء الله نتمنوا انها تعجبكم. Bon نبداو بسم الله على marque معروفة الاولى هي اوبو. عندنا فيها التليفون الاول اللي هو Reno 8T، la RAM 8 mémoire 256، هذا فيه deux couleurs، ال prix تاعو 4 ملايين و700. ونجيو للهاتف الثاني اللي هو A78، نفسه la RAM 8 mémoire 256، وهذا moins cher شوي في ال prix، هذا راه ب 4 ملايين و100. وعندنا ال A77 وال A77s، هادو ثاني زوج تليفونات معروفين. هذا la RAM 8 128 ب 3 ملايين ونص، وهذا la RAM 4 128 اللي هو ال A77 العادي ب 2 ملايين و950 الف. وعندنا اليوم اوبو A16 464، هذا راه ب 2 ملايين و500. وعندنا ال A16K فيه deux versions، فيه 332 ب 2 ملايين و100، وفيه ال 464 ب 2 ملايين و300. ونجيو la marque الثانية اللي هي الريالمي. الريالمي حنا خيرنا لكم les produits اللي مطلوبين في السوق اللي هما C55، la RAM 8 256، فيه deux couleurs، هذا 3 ملايين و750 الف. وجبنا لكم C53 اللي هو ثاني تليفون معروف وباهي ويستاهل صراحة، هذا la RAM تاعو 6 128، ال prix تاعو 3 ملايين و200. وعندنا C33 فيه 3 couleurs، فيه ال noir، فيه ال gold، فيه ال bleu، هذا la RAM 4 و mémoire 128، هذا درنا له 2 ملايين و400. وعندنا التليفون هذا اللي هو C30s، فيه deux modèles، فيه la RAM 3 32 يدير 1700 مليون و700، هذا تليفون ثاني باهي بزاف. وفيه la RAM 4 64، عفوا هذا فيه la RAM 2 32 بمليون و700، وفيه la RAM 3 64 ب 2 ملايين و50 الف. وعندنا C35، هذا تليفون معروف من زمان، التليفون هذا فيه la RAM 4 64، السومه تاعو 2 ملايين و700. ونجيو بعد للريدمي. الريدمي خيرنا لكم 4 produits ثاني باهيين. عندنا ال produit الاول اللي هو ال A2 Plus بسعر 1,750,000. التليفون هذا la RAM تاعو 3 64 ماهوش 32. وعندنا 2C، 2C ثاني معروف، la RAM 4 و la mémoire 128 ب 2,350,000. هذو les prix تاعهم صراحة في زوج ملاح. عندنا Note 12 و Note 12 Pro ثاني فيهم prix جديد. عندنا Note 12 la RAM 8 128، هذا la RAM تاعو 8 128، فيه deux couleurs، فيه ال noir وفيه ال bleu، هذا ال prix تاعو 3,500,000. وعندنا la RAM Note 12 Pro la RAM 8 256، هذا درنا له 4,600,000. ونجيو للسامسونج، خيرنا لكم ثاني واحد 3 ولا 4 موديل. عندنا ال M04، عندنا ال F04 وال A04، هادو في زوج la RAM تاعهم 4 64 بسعر 2,100,000. وعندنا سامسونج A14 فيه deux versions، فيه 4 64 وفيه 628. 4 64 تاعو درنا له 2,550,000، و 628 يدير 3,350,000. وعندنا ال A24 عندنا فيه 3 versions، هذا ثاني فيه couleur ات باهيين بزاف، فيه ال vert، فيه ال noir، فيه ال bleu. التليفون هذا فيه la RAM 4 64 دير 3,550,000، وفيه 628 دير 38 3,800,000، وفيه ال 828 دير 4,150,000. وعندنا تليفون A34 5G la série الجديدة هذه 2023، فيه ثاني les couleurs، فيه البيضاء، فيه الكحله، فيه الموف، فيه ال vert. التليفون هذا la RAM تاعو 828، صراحة محتوى تليفون مشكور، هذا 5G، ال prix تاعو درنا له 5,300,000. وعندنا ال A54، ال A54 la RAM 8 128 يدير 6,5 ملايين، فيه ال noir وفيه ال vert. وعندنا مجموعة من les tablettes، نبداو على اول حاجة هي la tablette سي ايديا، هذه 7 pouces كما راكم تشوفوا فيها معمره بالحوايج، فيها ال chargeur اللي فاتر، فيها النواظر، فيها كتمان بلوتوث. هذه 7 pouces تاعها دير 1,200,000. وعندنا هذه تهز 428، وعندنا ال 8 pouces تاعها 464 اختها وهي 8 pouces كبيرة عليها، هذه درنا لها 1,400,000. نفس الشيء حتى متوفرين فيها جميع les accessoires. وعندنا الموديل هذا خدمناه من قبل، هذا موديل معروف عند الجميع، حتى هي فيها كيتمان بلوتوث، هذه في ال version جديدة مخدومة مفينيه très très bien. هذه درنا لها 1,350,000، la RAM تاعها 8 و mémoire تاعها 256، كيف كيف حتى هي فيها كيتمان بلوتوث، فيها الساعة تاع الاولاد، فيها جميع les accessoires تاعها. وعندنا deux modèles جدد، هو الموديل تاع ال Modio، هذه ثاني دير 1,350,000، هذه دخلت جديدة عندها ثاني les accessoires تاعها كل، هذه ثاني دير 1,350,000. عندنا الموديل الاخر. هذه في ال mode E درت 1450 الف. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم الحوايج هادو باذن الله تعالى، ونتمنى نكونوا درنا سعر مليح، ومرحبا بكم عند السعر البسيط باتنا. التوصيل متوفر لجميع الولايات. عندنا ياسر حوايج اخرى، عندنا ياسر des modèles اخرين، صراحة ما يكفيش الوقت باش نهضروا على كلش. عندنا des modèles اخرى، راسلونا ان شاء الله ونبعث لكم les prix ونبعث لكم جميع التفاصيل، ونشكركم ياسر ياسر.